خصل مسخن من أطيب الأكلات الفلسطينية عندي وعند عائلتي. بدكم تعرفوا طريقتي كملوا الفيديو لتشوفوا كيف عملتها. هون قطعت 7 حبات من البصل على شكل شرايح سميكة كرمال ما تدوب معي، ورشيت عليها سماق وفلفل أسود وزيت زيتون، وبدأت أدمجهم مع بعض لأفرش فيهم أرض الصينية. هون عندي 3 دجاجات قطعتهم قطع، كل دجاجة قطعتها 4 قطع، ومجموعة من البهارات كلها كتبتلكم ياها. شوي من زيت الزيتون وشوي من الملح حسب الرغبة، وبدأت أدمجهم مع بعض ووزعتهم على كمية البصل. مثل ما انتو شايفين البصل بيعطي نكهة للدجاج وبنفس الوقت بيحمي الدجاج من انه يحترق. وهون برجع برش على وجهن شوي من البابريكا وشوي من زيت الزيتون وكاسة من المي أو كباية من المي، وبغطيهم بورق الزبدة ورق القصدير وعلى الفرن لمدة ساعة. بعد الساعة رح خبركم شو عملت. وهون على جنب حطيت شوي من زيت الزيتون، قليت المكسرات الموجودة عندي مثل اللوز أو الصنوبر حسب رغبتكم. وهون بنفس الزيت حطيت كيلو من البصل الشرايح اللي حاطة فيهم معلقة من السماق، نقعتهم بالسماق ورجعت ضفت شوي من زيت الزيتون وبدأت أقلبهم مع بعض، وضفت شوي من الملح. وهون بعد الساعة كشفت عليهم، بدأت أدهنهم بالصوص الموجود فيهم تياخدوا لون، وتركتهم نص ساعة زيادة. هون رجعت ضفت شوي من السماق وشوي من القرفة لآخد نكهة لذيذة، أطيب نكهة رح تحصلوا عليها. وبدأت حركهم لحد ما يدبلوا تماماً. وهون برجع بضيف عليهم نص كمية المكسرات والنص التاني بحطه فوق الكمية الباقي للزينة، وقلبتهم تقليبتين. وهون صفيت البصل وأخدت الزيت وبدأت غطس فيه الخبز شوي تخطيص وشوي دهن لآخد نكهة زيت الزيتون والبصل. وزعت كمية البصل اللي أنا بدي إياها على وجه كل خبزة مع رشة السماق وشوي من المكسرات الموجودة. هون حبيت اني فرجيكم على كمية الدجاج بعد ما تحمرت. بالطريقة هيدي كنت عم وزع كل خبزة عليها بصل ومكسرات وسماق، أهم شي ما تنسوه، على كل خبزة لحد ما خلصت الكمية كلها. كانت كمية كبيرة لأنه هيدي الأكلة بحبوها كتير ولادي، لهيك لازم كترها. وهون وزعت كمية دجاج فوق منا ورجعت دخلتهم على الفرن بعد ما رشيت على وجهن سماق. شغلت الشواية شوي بس لآخد لون التحمير اللي بدي إياها، وحطيت بقية المكسرات على وجههم. ولو بتشوفوا من الأكل طلعت بتشهي، ما بقي منها ولا شي. شايفين على المنظر؟ عن جد إنه بتشهي. وهون من بعد ما حمرتها شوي أخدنا شوي من الخبز وشوي من البصل وشوي من الدجاج. خلينا نستمتع بهالأكلة الفلسطينية الرائعة. عن جد يمي نكهتها لذيذة، بدي إياكم تجربوها وتعطوني رأيكم. وصح